ذات يوم اكتشفت ميا حديقة مخفية مليئة بالأزهار الملونة. كانت ميا تحب الطبيعة وتعتني بالحديقة كل يوم وتدعو أصدقائها للعب معها. مع مرور الوقت بدأت الحديقة تزدهر وتكتسي بألوان زاهية. كان الأطفال يعملون معاً في الحديقة، يسقون الأزهار وينظفون المكان في جو من المرح والمرح. من خلال رعايتهم للطبيعة تعلموا درساً قيماً: أن الاهتمام بالطبيعة يجلب الفرح والصداقة. أصبحت الحديقة مكاناً جميلاً يجمعهم، وأصبحوا أصدقاء مقربين. وبهذا أدركوا أن سحر الطبيعة لا يجلب الجمال فحسب، بل يعزز أيضاً روابط الصداقة. الدرس المستفاد: العناية بالطبيعة تعزز الصداقة. The children decided to host a garden party to celebrate their friendship and the beauty of their hidden paradise. During the party, laughter filled the air as they played games and shared stories under the blooming flowers.